انا نحن هلا بمناطق دير الزور تقدم في تقدم حاليا، كمان نحن عم نتقدم بوقت الحالي. كمان نحن هلا واصلين دوار الصناعيه، نحن واصلين شركة الكهرباء ومعمل السكر، وعم نتقدم كمان اول باول. يعني لسه كمان في لنا اليوم تقدم. يعني نحن هلا بعيدين عن المي حوالي 5-6 كيلومتر. نحن هلا بقلب الصالحيه وبدنا نتقدم كمان نصل المي، وبعد المي كمان بدنا نمشي كمان لقدام، شوف الرفاق وين اللي بعتونا، كمان لساتنا عم نتقدم. صح روسيا ضربتنا، بس كمان ما في اي شيء يعني انه قصة نحن نخاف او ما نتقدم، لا ولا الدولة. يعني بدنا نتقدم، وش قد ما ضربوا كمان يعني نحن كمان قوة عسكرية، مثل ما يضربوا نحن كمان نضرب، وايش يصير كمان نحن اخيرا نحن عساكر. يعني سوريا كمان بدها تتدخل مشان مثلا تضربنا، كمان نحن كمان مستعدين، ومين يتقدم يضربنا كمان بسلاح نحن كمان نضربه، مين ما كان يكون، روسيا ولا سوريا، كمان نحن جاهزين.